الله عليك يا شيخ. انا قلت سلطانك الله عليك. شوف يلا يا شيخ، يلا يا حجي، يلا بيسار، يلا سمحت يا حجي. حجي صح، اقص اقص. لا لا خلاص حجي، خلاص هي ركعتين. يا سيد يلا يا سيد فيصل حجي ما شاء الله. يا سيد على طول. باي باي. سيدة سيدة لا تجروا، لا تجروا. هنا هنا. طيب سيدة باي لا تجروا. الله يسعدك.